اخواتي الرياضيات، اخواني الرياضيين، السلام عليكم. قناة الميستر معكم مولاي. اليوم غادي نتكلموا على نصف النهاية ديال كاس العالم الانديه، المباراة اللي كانت بين ريال مدريد ضد الباريس سان جيرمان. هذه المباراة اللي انتهت 4-0 لصالح باريس سان جيرمان، يعني festival ديال البيوت و festival ديال السيطرة و festival ديال تما اللي كتضرب الكره في هذا سميتو، بحيث ما خلاوش الريال فيه يلعبوا، ما عرفوش يلعبوها قدامهم. يعني الوداد يعني لا حكيمي بكل معنى الكلمه، حكيمي كان سيد الميدان في هذه المباراة هذه. يعني الروعة ديال سميتو، يعني ال passe، واحد l'assist واعر ديال الهدف الثالث. يعني الوليد كان في القمه. اللاعبين ديال باريس سان جيرمان يعني كانوا في المستوى، يعني كيعرفوا يدافعوا، كيعرفوا يهاجموا، كيعرفوا يضغطوا، كيعرفوا يعني كلشي، كيعرفوا يدربلوا، كلشي عندهم، حيث ما خلاوش، قلت لكم ما خلاوش الريال فين يشوفوا الكره، ما شافوها شيء. بالنسبة لالونسو خاص يمشي يتعلم، باقي خاص يمشي يتعلم، يخلي اللعابه جالسين في ال banc de touche. ابراهيم دياز ما مدخل الدقيقة 64، يعني كيف اللاعبين هادو نفسيا والفريق خسر 3-0، ما بالك دابا عاد بان له يدخل ابراهيم دياز، الفريق خسر 3-0. يعني بحيث ملي كيكون مشي الامور هذه ما كيدخلوش شيء، ما كان ما يدخلوا حتى المباراة ديال التعب وديال التماره وديال سميتو، عاد يدخلوا يبدا يجيب ديك سميتو. مع العلم دخل يعني كان واحد الكره كان يضربها، يقدر يطلب فيها زهر، ولكن هو عطلها. الوليد دار اللي عليه. يعني كيف تنقولوا، انا في رايي خاصو يمشي يقلب على فرقه اخرى، ما يصلح له شيء، لان هذا الونسو منافق، يعني خنشة، يعني كنقولوا مكلخ، يعني الكلخ ديال الدنيا والدين نازل عليه. ما عرفش يلعب، ما عرفش يلعب الكره، بحيث ما عرف ما يدير. راه مدرب ما عرف ما يدير، لان الفرقة قوى منه، فرقه احسن منه، فرقه عالية عليه. سميتو الباريس سان جيرمان اليوم يعني عالي بزاف، واحد المستوى، مستوى عالي بزاف على الريال ولا اجمع كل شيء، لا مناقشة في هذه المسائل هذه. بحال اللي قلت لكم، خاص الونسو يتعلم، يمشي ياخذ دروس من عند انريكي، لان الوليد انريكي يعني مدرب وكيعرف اش كيدير، ماشي لا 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 تخربيق. يعني قلت لكم على ان الفريق ديال باريس سان جيرمان كان dominé، domination totale، يعني ضغط كامل، يعني انتصار كامل، رابحين وكيضغطوا. مشكل انا بالنسبة للفرق اللي غيلعبوا معاهم. قلت لك رابحين وكيضغطوا، ماشي انهم رابحين. اما الاخرين مسالين عامل خناشي من واحد فيني انا كاع ما شفتو كيف قال يلعب هذاك ويسوي ابراهيم دياز احسن منه. ماشي معقول. وهذا الشيء بالي هضرنا معكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى. نقول واحد القضيه، انا بغيتهم الخسران ملي ما كانش ابراهيم دياز، بغيتهم الخسران من الاول يخسروا، وها هما الخسران هما خسروا. ويسمح لي ابراهيم دياز، لان ما هادشي فوق من الطاقه، لان راه ضد هذاك الجنس ديال الونسو. وهذا الشيء اللي بالي هضرنا معكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.